مخارج الحروف 17 على الذي يختاره من اختبر. للجوف ألف وأختاها وهي حروف مد للهواء تنتهي. ثم لأقصى الحلق همز هاء ومن وسطه فعين حاء. أدناه غين خاؤها والقاف أقصى اللسان فوق ثم الكاف. أسفل والوسط فجيم الشين يا والضاد من حافته إذ وليا. للضراس من أيسر أو يمناها واللام أدناها لمنتهاها. والنون من طرفه تحت جعلوا والراي دانيه لظهر أدخلوا. والطاء والدال وتا منه ومن عليا الثنايا والصفير مستكن. منه ومن فوق الثنايا السفلى والظاء والذال وثا للعليا. من طرفيهما ومن بطن الشفة فالفا مع طراف الثنايا المشرفة. للشفتين الواو باء ميم وغنة مخرجها الخيشوم.